السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم فيديو جديد. كما كتشوفوا هذا راه موتور ديالي راه معروف. عندنا واحد المشكل هنا، راه كي كتشوفوا حليت الماكينة هي هذيك راه ضربه واحد 11000 كيلومتر، قلنا شوية نقيو. هنا ضروري تحل ال carter ديال الزيت. انا حليت l'embrayage حيت غنحلها كاملة، داكشي علاش. هاد ال boulon فين كيكون ال boulon ديال ال vidange كما كتشوفوا هنا راه كاين الفلتر ديال الزيت اللي كيصفيه قبل ما يطلع للبومبه. هنايا هذا كما كتشوفوا راه فيه الوسخ الاخوان كما كتشوفوا، يعني هاد الوسخ ضروري ما كيتكون الا كنتي préparé تي ولا شي حاجة. المهم الحكان ديال السيلان مع البيستون، شوية ديال الوسخ الزيت على حساب الزيت اللي كدير، المهم ضروري ما كيكون الوسخ. ضربنا هنا 11000 كيلومتر، قلنا نضرب واحد l'entretien هنايا للماكينه كما كتشوفوا. même temps هاد ال vilebrequin حليت راه غادي نحيدو، غنحيد هذا ديال 50 وغادي نضربو له واحد 110 كما كتشوفوا. غنوريكم مزيان هنا. ها هو الاخوان هذا مكتوبة فيه 100، راه كنا وريناكم الفرق داك النهار في الفيديو اللي فات. المهم الاخوان اساس علاش هذا الفيديو هذا على حساب الشبكة هنايا كما كتشوفوا. هاد الشبكة ضروري خاصك تنقيها باش دوز واحد المدة، ضروري خاصك تنقيها. بالنسبة للماكينه دوكي راه عندها اللي عندها ال craie هنايا لتحت كبير، راه فيه الفلتر بحال ال triporteur، راه ممكن تحل وتغسل الفلتر. بالنسبة لهاد الماكن ديال صانيا ريمكو ما الى ذلك، خاصك ضروري تحل الكارطيره باش توصل لهادي وتنقيها. المهم هذه الاخوان معلومة كيف قلت لكم، انا حليتها على حساب الفلتر، حليت على حساب ال vilebrequin باش نبدلو هي هذيك، وبان لي هذا الشيء هذا قلنا اللهم نشاركو معكم شوية. انا اصلا كنت غنحلو على حساب الفلتر شي نهار نقية صافي، وجات هي هذيك متصادفه معاهم بجوج وحلينا. هذا هو الفيديو ديال اليوم وديال المعلومة. اللي عنده شي تساؤل يخليه في commentaire، مرحبا بالجميع، تهلاو.